بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين. دائما استعداد الامتحان الوطني الموحد خاص بشعبة المهني أو شعبة الخدمات مسلك التجارة والمحاسبة. دونك باك برو. دونك لاحظ معايا بالنسبة عندي دو زيكزارسيس. الاكزارسيس الأول غادي نحاول نحدد لي بريميتيف أو لي فونكسيون بريميتيف لي فونكسيون بولينوم. ونشوف عاوتاني une fonction primitive ديال هاد لا fonction qui a chaque x associé de x sur racine de x au carré plus 1. Le deuxième exercice, on va donner une fonction primitive grand f de la fonction petit f telle que f de 0 est égal à 2. Donc il y a une primitive, une condition initiale كنحدد une primitive de la fonction petit f. هاد petit f elle est définie بالعلاقة اللي كتربط كل x au carré plus x plus 2. دونك إلا رجعنا كتذكير اون فونكسيون كرونت اف باش نقولوا بأن كرونت اف بريميتيف ديال واحد لا فونكسيون بوتيت اف، خاص إلا اشتقيتها تعطينا بوتيت اف. دونك في هذه الحالة كنقول بأن هاد لا فونكسيون هادي اللي عندي هنايا اللي هي كرونت اف، لاحظ معايا ماشي الاشتقاق داخل، est une primitive de la fonction petit f. Donc grand f est primitive de la fonction petit f. Seulement il a comme ça grand f elle est dérivable sur un intervalle i وتكون لا ديريفي ديالها يعني الاف بريم ديالها كتعطينا petit f باش نستنتج بان grand f هي البريميتيف ديال petit f sur un intervalle i par exemple. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه بالنسبه لي فونكسيون بريميتيف تعرفنا سابقا عندي دي فونكسيون اللي هما usuelles. Par exemple, la fonction qui a chaque x associé 1. Par exemple, une fonction constante. Le primitif de la fonction L, il y a la petit f. Le primitif de la هي الدالة اللي غتربط كل x. C'est la fonction qui a chaque x associé x. علاش؟ لأن إلا ديريفيت هادي كتعطينا هادي اللي فوق، وبهاد الحالة غنكون عطيت غير اون بريميتيف، نكون عطينا غير اون بريميتيف. دونك باش نكون حددت توت لي بريميتيف ولا تو لي فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون بوتيت اف جاجوت اون كونستانت بوتي سي. دونك إلا زدت واحد بوتي سي كنحدد في هاد الحالة توت لي فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون بوتيت اف. إذا هذه هي وضعية من الوضعيات الاعتيادية اللي شفنا عاوتاني إلا كانت عندي اون فونكسيون ديفيني بهذا الشكل هذا بصفة عامة. إلا كانت لا فونكسيون بوتيت اف كي شاك اكس اسوسيي اكس او كاري، اش كندير؟ كنشد هاد الأس اللي عندي كنزيد عليه واحد ونقسم على نفس العدد اللي عندي في الأس. إذا كتجينا اكس على بويسونس 3 جوج، إلا زدت عليه واحد كتعطينا 3 ونقسم عليها. هاد الحالة كنكون عطيت اون بريميتيف. دونك في لا كيسيون حضيو معاها كيقدر يطلب منك اون بريميتيف، كيقدر يطلب منك دي بريميتيف ولا لي بريميتيف. إذا في هاد الحالة دونك هنا إلا قال لي اون بريميتيف كتكون هذه سوفيزونت. واحد اخر غيدير بلس 1، واحد اخر غيدير بلس 2، واحد اخر غيدير بلس 3. ولكن إلا طلب مني توت لي بريميتيف توجور جاجوت لا كونستانت بوتي سي ان نومبر ريال اربيترير. إذا هادو هما الوضعيات. دونك كاين وضعيات كثيره. دونك بصفه عامه الا كانت عندي x على بويسونس n، الداله اللي كتربط كل x على بويسونس n بريميتيف ديالها كتجينا x على بويسونس n بلس 1 ونقسم على دائما نفس الاس اللي عندي. كانت عندي في الاس n بلس 1 غتبقى في المقام n بلس 1. دابا عطيت اون بريميتيف، الا طلب منا كاع لي بريميتيف توجور جاجوت لا كونستونت، سميها كا ولا سميها سي ولا سميها شنو ما بغيتي، بشرط يكون هذا البيتي سي يكون ان نومبر ريال اربيترير. شنو لان دي بروبريتي اللي هما تري امبورطون هنايا اللي غادي نحتاجهم بواحد الشكل كبير، هي في لي زوبيراسيون على لي فونكسيون بريميتيف. الا جاتني اون فونكسيون بوتيت اف كتساوي هذا الشكل هذا،
U prime fois U à la puissance n. وطلب مني لا بريميتيف ديالها grand F كتجينا هي U à la puissance n plus 1 sur n plus 1. هذه خاص التلميذ يكون عنده الإلمام بها في الامتحان الوطني. علاش؟ لأن غادي تكون بواحد الشكل كبير في الامتحان هذا، خصوصا في لابارتي اللي غتعلق بالبريميتيف. إذا U بريم فوا U أس n، إلا تكتبات لي هاد ليكريتور في بوتي اف اللي كيكون عطاني هو، راه مباشرة كنستنتج شكون هي البريميتيف، كتكون U à la puissance n plus 1 sur n plus 1. دونك إلا كانت U بريم في U أس 3 غادي تجينا U أس 3 زائد 1 اللي هي 4 ونقسمها على 4. نعم. كانت أس 5 غتجينا U أس 6 على 6. كانت أس 7 U أس 7 أس 8 على 8. كانت U أس 10 غتجينا U أس 11 على 11. عندي دوطخ فونكسيون اللي هي لا فونكسيون كي شاك اكس مثلا. دونك هذه هي تقدر ديرها كوم ريفيرونس باش نجاوب عليهم كاملين. هانتوما غادي تلاحظوا معايا في هاد ليكزيرسيس ولا في هاد لي 4 كيسيون اللي فيها لي بوتي اف غادي نحاول نجاوب عليهم كاملين بهذه العلاقه باش ما نطولش عليا في الامتحان الوطني بزاف. نعم. دونك الاولى عندي بوتي اف كتساوي x à la puissance 3 plus 2x plus 1. Donc la fonction primitive, toutes les primitives دائما إذا طلب مني les fonctions primitives غادي نحاول نكتب البريميتيف اون بريميتيف ونزيد عليها اون كونستونت باش تكون حددت جميع لي فونكسيون بريميتيف. دونك في هذه الحالة شنو عندي هنايا x à la puissance 3 donc x à la puissance n كتجينا x à la puissance n plus 1 donc 3 plus 1 sur 3 plus 1 plus 2x. شكون هي البريميتيف اللي كتعطينا 2x؟ تقدر تخدم عليها بهذه الطريقه، تقدر تجيها مباشره x مربع لان اشتقاق x مربع كيعطينا 2x بلس شكون هي البريميتيف ديال لا فونكسيون كونستونت كي شاك x اسوسيي 1 كتجينا هي x. دونك بويسك هو قال لي في ليكزيرسيس توت لي بريميتيف دونك غادي نزيد ليها واحد petit c avec c appartenant à R. إذا فقط كيبقى لي غير نبسط هاد الكتابة هادي اللي عندي هنايا في الأس ونحط النتيجة مباشرة. إذا غتجينا x à la puissance 4 sur 4 plus x au carré plus x plus c. دونك هادي هي النتيجة ديال السؤال الأول. بالنسبة للسؤال الثاني دونك عندي بوتي اف دالة une fonction définie la relation qui à chaque x associée x plus 3 à la puissance 4. Donc هذه بحال هي اللي كتبت قبيله بالاحمر u à la puissance n u à la puissance n. الا بانت لي واحد u بريم u à la puissance n مباشره كنستنتج شكون هي البريميتيف ديالها. دونك هنايا شنو كتجينا الا فكرنا بها ما فيها باس. دونك u prime fois u à la puissance n, le primitif ديالها هي u à la puissance n plus 1 sur n plus 1. إذا غادي نحاول نبني غنطرح معايا u هي هاد لابارتي n هو 4. دابا كيبقى ليا تبان ليا u بريم هنايا عندي واحد وكنعرف بالفعل بأن الاشتقاق ديال x زائد 3 هو واحد دونك فهي مقادة الكتابة. دونك أنا غنبقى باقي دابا في بوتي اف غير نقادة مزيان. دونك كتجينا x plus 3 prime fois x plus 3 à la puissance 4 اللي غادي تساوي ليا دابا ولات ليا u بريم فوا u أس n. دونك دابا غادي نكتب كرون اف. علاش؟ لأن بانت ليا اشنو العلاقة غادي نخدم بها افيك هادشي كله كرون اف بريميتيف دو بوتي اف. دونك نحطها هنايا كرون اف باش ما نبقاش نعاود كل مرة الكتاب. نعم. دونك شنو غادي تجينا؟ قلنا غادي تجينا مباشرة هي u قلنا هي الدالة اللي كتربط كل x زائد 3 على بويسونس 4 بلس 1 واللي عندي في الأس غادي نقسم عليه. نعم.
Donc, grand F, elle est définie de la relation qui est à chaque x associé x plus 3 à la puissance 4 plus 1 sur 4 plus 1. N'oubliez pas la constante. هنا باش ما يقولش لي شي واحد راكم هنا راه باقي في بوتي اف، هذا السطر هذا باقي كيتعلق بهذا بوتي اف. عاد السطر الثالث اللي فيه grand F اللي هي لي بريميتيف plus une constante c appartenant à R. دونك هنايا شنو غادي تصبح ليا؟ Donc c'est x plus 3 à la puissance 5 sur 5 plus واحد petit c. Donc وبهذا نكون حددت toutes les primitives de la fonction petit f qui est à chaque x associé x plus 3 à la puissance 4. Donc إلا دزنا لا فونكسيون بوتي اف الثالثة هي هذه، هي العلاقة اللي كتربط كل اكس بجوج اكس زائد واحد عامل لي اكس مربع زائد اكس ناقص 4 الكل أس 3. إذا هي نفس العلاقة اللي درنا قبيلة u بريم فوا u أس ان. دونك البريميتيف ديال u بريم فوا u أس ان دائما غادي نبقى نعاودها هنايا باش تستحضروها في الامتحان الوطني. دونك u بريم فوا u أس ان البريميتيف ديالها قلنا هي u أس ان زائد واحد على ان زائد واحد. دونك إلا كانت عندي هاد ليكريتور في بوتي اف مباشرة كنستنتج شكون هي اون بريميتيف ديال هاد بوتي اف اللي الشكل ديالها كيجينا u على بويسونس ان بلس ان سور ان بلس ان. إلا قال لي توت لي بريميتيف جاجوت لا كونستونت. إذا شنو غادي تولي ليا؟ غادي نشوف هي u على بويسونس ان اللي هو 3. إذا u إلا بانت ليا بالفعل بأن هذه هي u بريم كنكون سالبة. نعم دونك تساوي، وبالفعل بأن الاشتقاق ديال هذه، شوف إلا اشتقيت هذه للوسط شنو كتجينا؟ كتجينا جوج إكس زائد واحد ناقص زيرو. دونك جوج إكس زائد واحد اللي كتبقى لي وسط القوس هي الكتابة اللي عندي هنا. إذا ولات u بريم فوا u أس ان. إذا إكس مربع زائد إكس ناقص 4 بريم عامل لي إكس مربع زائد إكس ناقص 4 الكل أس 3. إذا هذه ولات u بريم فوا u أس ان. دونك غون اف دابا بانت لينا هي الدالة اللي كتربط كل إكس باش إكس أو كاري بلس إكس موان 4 على بويسونس ان ديالنا هو 3 كنزيد عليه واحد ونقسم على نفس الأس اللي عندي اللي هو 3 زائد واحد. منساش لا كونستونت. ولكن إلا قال لك عطيني غير اون بريميتيف صافي حيد لا كونستونت اعتبرها نتايا هي الزيرو تما. نعم تساوي قدنا نبسطوها. دونك x au carré plus x moins 4 à la puissance 4 sur 4 plus la constante c avec c appartenant à R, une constante arbitraire. دونك بالنسبة للعملية ولا الدالة الرابعة، دونك الدالة الرابعة petit f c'est la fonction qui à chaque x associé 2x sur racine de x au carré plus 1. هذا نقدر نخدمها بدو فاسون ديفيرونت. نقدر ندير واحد العلاقة أخرى اللي هي إلا كانت عندي u بريم على الغاسين ديال u راه البريميتيف ديالها مباشرة كتعطينا هي جوج غاسين دو u. أولا شنو قلنا؟ نقدر نستغنى على هاد العلاقة ونطبق نفس العلاقة السابقة اللي قلنا u بريم فوا u أس ان u بريم فوا u أس ان بريميتيف ديالها قلنا هي u أس ان بلس 1 سور 1 بلس 1. دونك عندي دو فاسون، يا إما تكون عندي هاد ليكريتور ونستنتج شنو هي البريميتيف، يا إما نردها على شكل هاد ليكريتور ونستنتج شكون هي اون بريميتيف. نعم راني كنقولوا لي بريميتيف دائما كنزيد لا كونستونت. إذا نطبقوا العلاقة السابقة اللي خدمنا عليها u بريم فوا u أس ان ونرجعوا حتى لا ميثود اللي شرط ليها دابا. دونك غادي تجينا تساوي، دونك نرد كلشي على شكل لا بويسونس. دونك 2x
سور شنو هي الغاسين؟ هي الا بغيت نرد على شكل الاس كتجينا على بويسونس 1 دومي، دونك سي اكس او كاري بلس 1 لو تو على بويسونس 1 دومي. اش كندير لهاد اللي لتحت كنطلع الفوق، الا طلعتها كنبدل الاشاره ديال الاس، دونك جوج فوا اكس مضروبه فوا اكس او كاري بلس 1 على بويسونس موان 1 دومي. اذا ولات او اس ان، يقدر يكون غاسيونيل ما عندناش مشكل فيه، دونك حتى هي راه شفناها بالعلاقات ديالنا. دونك شنو كتبان ليا؟ خاصها تبان ليا او بريم او اس ان، او بريم او اس ان. بالفعل ان هذه شكون هي الاشتقاق ديال هذه اللي الوسط. اذا شنو كتجينا؟ هي اكس مربع زائد 1 بري عامل لي اكس مربع زائد 1 الكل اس ناقص 1 على 2. شنو ولات؟ او بريم فوا او على بويسونس ان. اذا شنو غنستنتج؟ البريميتيف ديالها مباشره هي او اولا هي اكس او كاري بلس 1 على بويسونس موان 1 دومي، كنزيد ليه 1 ونقسم على موان 1 دومي بلس 1. هذه اللي عندي في الاس هي اللي كتكون في المقام. ما ننساش لا كونستونت. avec C appartenant à R. اذا شنو غادي تصبح ليا؟ نبسط هاد لي زيكسبوزون ونخليها لي هكا كاع، ما نصايبها كاع ما نزيدش نطول فيها اكثر. اكس او كاري بلس 1 موان 1 دومي بلس 1 سي 1 دومي، موان 1 دومي بلس 1 سي 1 دومي. نقدر هذا نطلعو الفوق، دونك كنضربو في المقلوب، المقلوب ديال 1 على 2 هو 2. اذا غادي تجينا 2 فاكتور اكس او كاري بلس 1. شكون هي لا بويسونس 1 دومي؟ راه هي الغاسين ديال هادشي كله. نعم، ومنساش لا كونستونت. دونك هادي هي لا ريبونس. كونستونت نحطوها لتحت، هنايا مشينا مع الكسر بلس بيتي سي. دونك بالنسبه الى طبقت لا ميثود دو شنو قلنا قبيله؟ هي او نردها على شكل، هذه تكون مكتوبه على شكل او بريم سور غاسين دو او. لي بريميتيف ديالها مباشره هي دو غاسين دو او. اجي نشوفوها مباشره. اذا شنو كتبان لي الفوق؟ بالفعل هي الاشتقاق ديال هذه اللي وسط الغاسين. اذا غتجينا هي اكس مربع زائد 1 بريم على الغاسين دو اكس او كاري بلس 1. هي ولات او بريم سور غاسين دو او. اذا البريميتيف ديالها c'est la fonction qui à chaque x associé 2 fois la racine de x au carré plus 1. ما ننساش لا كونستونت avec c appartenant à r. هنا كتلاحظوا معايا ديريكتومون كتخرج بواحد البساطه الا طبقت فيها لا بروبريتي نيميرو 2 ولا هاد لي زوبيراسيون ولا هاد لوبيراسيون الثانيه. نعم، ناخذ هاد ليكزومبل واخا ما كاينش في هاد لي زيكزارسيس، ولكن كيقدر بعض المرات يخلق مشكل في هاد لابارتي هادي، وانتبهوا معاه مزيان. هذا بعض المرات كتكون ديك الاوبري ما مقاداش، دونك كتخلي واحد شويه ديال ليسباس باش كتحاول تقادها مزيان. اذا ها او على بويسونس ان خاصها تكون اوبري مكتوبه حداها. اذا شنو كتجينا؟ دونك البيتي اف ديالنا كنقادها مزيان، دونك كتجينا واحد اكس مربع زائد 1 على بويسونس 3 وكنحط البريم ديالها حداها. اذا كنجي نرجع بما انهم متساويين، يعني ان المرور من هذا السطر اللي فوق منه خاصو يكون نفسه. اذا شنو كيبان لك؟ الا اشتقيت اكس مربع زائد 1 شنو كتعطينا؟ كتعطينا 2 اكس، ولكن هنا عندي فقط اكس. اذا شنو كنقول؟ شكون هو العدد اللي غادي نضربوه في هذه باش نحصل على الاكس الفوق؟ اذا شنو كيبان لكم؟ هو العدد 1 على 2. إذا ولات هي 1 على 2 او بريم فوا او أس ان. كنعرفوا بأن لا كونستونت غتبقى ثابتة باغ لا لينياريتي ديال لي بريميتيف. إذا شنو كتجينا؟ اون فونكسيون بريميتيف ولا توت لي فونكسيون بريميتيف ils sont de la forme 1 دومي كتبقى ثابتة، كنعاود نحطها كيف ما هي وكتجينا او اللي هي اكس مربع زائد 1 على بويسونس 3 بلس 1
sur 3 plus 1. Donc نعاود نكتبها مزيان. دونك بالنسبه للبريميتيف ولا توت لي بريميتيف الا كانت هاد لا كونستونت هي كا بوتي اف كتبقى هكا كيف ما هي، انا غنحطها بنفس اللون. اذا شنو غادي تجينا او بريم فوا او اس ان، قلنا البريميتيف ديالها كتجينا اكس مربع زائد واحد على بويسونس 3 بلس 1 sur 3 plus 1. ما ننساش لا كونستونت سي ابارتونون ا ار. اذا شنو كتساوي ليا واحد على جوج مضروبه في اكس او كاري بلس 1 على بويسونس 4 sur 4 plus la constante c. On passe maintenant à l'exercice numéro 2. Donner une fonction primitive de petit f telle que grand f de 0 est égal à 2. La fonction petit f définie العلاقة اللي كتربط كل x بx مربع زائد x زائد جوج. إذا كنبدا بهاد العلاقة، هنا عطاني اون كونديسيون إنيسيال. إلا تحط اون كونديسيون إنيسيال راه كنحدد على اون بريميتيف ماشي توت لي بريميتيف. إذا كنعاود نكتب ديك بوتي اف كيف ما هي اللي هي اون فونكسيون بولينوم définie par la relation qui a chaque x associé x au carré plus x plus 2. Les primitives ديالها موضعة واحد grand f de x كتساوي ليا x au carré donc x à la puissance donc دائما كنزيد داك الأس واحد ونقسم عليه donc x à la puissance 3 sur 3. البريميتيف ديال الداله اللي كتربط كل اكس باكس اللي هي اكس او كاري، الداله اللي كتربط كل اكس باكس او كاري سور 2. والبريميتيف ديال لا كونستونت كي شاك اكس اسوسيي 2 كتعطينا 2 اكس. ما ننساش لا كونستونت سي. دابا حدد توت لي بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون هادي افيك سي ابارتونون ا ار. ما ننساش ان هاد لا كونديسيون ولا غادي يعطيني اون بريميتيف اي اون grand f de 0 est égal à 2. Donc grand f de 0 est égal à 2 équivaut à... Donc je remplace x par 0. Donc j'ai 0 à la puissance 3 sur 3 plus 0 au carré sur 2 plus 2 fois 0 plus c est égal à 2. إذا هادشي كلشي 0 0 0 دونك هادو كاملين 0 بقات لي سي كي إيكال أ 2. Maintenant une primitive كنرومبلاسي هاد السي بجوج فاش هنايا une primitive de petit f est définie par grand f est égal à x à la puissance 3 sur 3 plus x au carré sur 2 plus 2 fois x plus 2. Donc شونجيت هاد السي هادي بلا فالور اللي عطيتها اللي هي شحال؟ اللي هي 2. نكون جاوبت على التمرين. دونك هادو هما الأسئلة اللي حضر معاهم في الامتحان الوطني بالنسبة للحالة الاستثنائية ديال هذه السنة. علاش؟ لأن ليكسيبسيون يعني ما غيكونش باستثناء الدوال اللي هي اللوغاريتميه والدوال الاسيه. دونك ليكسبونونسيال اي لي فونكسيون لوغاريتم ما داخلينش في لي بريميتيف. دونك فقط غنركز على لي بولينوم ولي فونكسيون كي شاك اكس اسوسيي لهاد لابارتي هادي مثلا، ونركز كذلك على ليكزيرسيس اللي كيعطيني فيه الشرط البدئي.